سلام البنات، كي راكم دايرين؟ مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه جيدة. اليوم جبت لكم مملحه شكل جديد، وصفه سهلة اقتصادية في نفس الوقت بنينه، وغادي الا جربتوها تولوا ما تستغنوش عليها. جربوها في هذا شهر رمضان، شكل جديد وبنه تاني ما شاء الله. ان شاء الله تعجبكم الوصفة. الشيرات تبعونا الفيديو اول حتى الاخير، ما تنسوناش هذاك ال like، فعلونا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وشيرات ما تنسوناش ال commentaire باش تفعلوا الفيديو. هنا هذه وصفه قلت لكم ما شاء الله خفيفة وبنينه، وتبعونا الفيديو من الاول حتى الاخير. هنا بسم الله على بركة الله، عندي رطل تاع الفرينة، عندي زوج مغارف حتى لثلاث مغارف تاع الزيت. انا درت في الكاس، درت غير واحد شوية، انتم عبروا بالمغرف وصاي. ديروا ثلاث مغارف تاع الزيت. عندي رطل تاع الفرينة في ثلاث مغارف تاع الزيت. بسوا الفرينة مليح وما تنسوش الرشه تاع الملح. بسوا الفرينة مليح مع داك الزيت. وهنا درت كاس تاع الماء، الماء كنت دايرته في الفريجيدان يكون بارد، ما يكونش حامي، ما يكونش من كيما نقولوا من السباله ولا، يكون بارد من الفريجيدان. هنا كبيت الكاس الاول وراني نعجن، كبوا وعجنوا حتى لي تتماسك لكم العجينة، ما تجروهاش بزاف ما تخرج لكم شابه، خلوها شوية العجينة متماسكة. كما تشوفوا راني كب غير على صباعي ونعجن. هنا عجنوا غير بشوية وكبوا. هنا زدت نص كاس، الكاس الاول كملته وزدت نص الكاس الزاوج، كبيت شوية ومازال خصني شوية، هذيك شوية اللي بقات كملتها كاع. وهنا يبدو عجنوا، يعني الفرينة رطل تاع فرينه، من درت الماء درت كاس ونص تاع الماء. نتوما الفرينة على حساب، كاين اللي تشرب كاين اللي ما تشربش، ça dépend كل وحده وكيفاش الفرينة تاعها. انا الفرينة تاعي قلت لكم قد شدت لي كاس ونص تاع الماء. هنا غير لميتها، ما عجنتها ما والو، راكم تشوفوا لميتها، ما فوتكم لا فيديو ما قطعت لكم ما والو. هنايا خليتها، راكم تشوفوا العجينة ما قاصحة بزاف، ما راهي طرية بزاف، كون ديروها طرية بزاف ما غاديش تخرج لكم شابه بزاف. هنا ما خليتها لا ريحه لا والو، غادي direct نخدموا العجينة. غادي نحطها plan travail، غادي نديرو شوية تاع الفرينة باش ما تلصقناش. وهنا عندي هاد زبدة التوريق باش نديرو نخدموها معاها شغل la pâte feuilletée. دوك نجيبو الحلال، درت شوية تاع الفرينة وغادي نورقوها carré، ورقوها شوية رقيقه. هنايا ما هي مريحه ما والو، وراهي تتورق لي بالخف، زعما ماهيش غاملتني تولي لي ولا. هذه الوصفة جاية شابه بزاف بزاف. هنا يورقوها غاية الغاية، حلوها مليح بالحلال وحاولوا ديروها carré. راكم تشوفوا السمك تاعها راهي رقيقه، ماهيش غليظة بزاف، رققتها مليح. هنايا غادي نجيب ال paquet تاع الدهان، غادي نقسم النص تاعها. راكم تشوفوا قسمت النص تاعها. هنايا الزبدة تاعي كنت دايرتها في congélateur باش مين تخدموا بها ما غاديش تغبنكم. انا جيبوا هذه ال râpeuse، ما ديروش بهذيك الغليظة، ديروا بالرقيقه. وهنا كي راهي الدهان راهي كانت في congélateur باردة، ما غاديش تذوب لكم بالخف، شغل تعاونكم في ملي تقعدوا ترابو فيها. رابو كاع الاطراف، كاع البلاصة اللي ما العجينة ما تخلوهاش بلا هذه الدهان ولا زبدة التوريق. كاع ديروا البلاصة اللي ما تكونش فيها، كاع ديروا فيها. راكم تشوفوا وزعوا كاع البلايص باش تجيكم مورقه من تقعدوا تخدموا فيها. انا بقات لي هذه شوية. وهنا تاني قلت لكم تشوفوا البلاصة اللي ما يكونش فيها راني نوزع فيها، وزعوا كاع الاطراف الوسط، شغل ديروهم متساويين. راكم تشوفوا راني نوزع فيها، البلاصة اللي ما تكونش فيها ديروا فيها. ودروك غادي نروليها كيما ال normal عادي، غادي نرولوها عادي. هنا مازال خاصها شوية في الوسط، قلت لكم باش تجيني نيشان. هنا غادي نروليها هكا غير تما كاينه لو هذه سهلة، هذه الوصفة ما كاينش من اسهل من هذه الطريقة. راكم تشوفوا لوها كاع. ودروك غادي كم تشوفوا العجينة راني الي غشو ردها niveau كاع باش ما تجينيش في جهة فيها دهان جهة ما فيهاش دهان، جهة تكون مرقه وجهه ما تكونش مرقه، الا تكون كاع مرقه. هنا خبزتها غير واحد شوية هكا، خبزتها غير واحد شوية ماشي بزاف. ودروك غادي نورقها toujours، نورقوها. ما غاديش نورقوها بزاف، غير خطره وصاي. هنايا تنفخت لي البصل اللي تكون منفخه، جيبوا نتوما خدمي ولا اي حاجة حلوها باش تخرجوا هذاك الهواء منها. هنايا طبقوها على خطره ثاني، ديروها على الشغل وحده منا والزوجة منا، ومن بعد ديروها على النص. هنا ما جاتنيش نيشان، نتوما كل وحده تعرف هاي قدامها وكيفاش تخدم هكا، وخبزوها. هذه هي العجينة تاعنا، ما تشدناش الوقت بزاف وما تغبناش. هنايا غادي نغطيها، غادي نخليها تريح حوالي 10 دقائق ال maximum، حتى نص ساعة، حتى نص ساعة باش ما تغبنكمش ملي تقعدوا تخدموا فيها. ودروك راني خليتها ريحت واحد نص ساعة ولا، وعاودت وليت لها. غادي دروك نخدموا بها المملحه تاعنا. هنا كي ريحت ما غاديش تغبني في التوريق، toujours ندير شوية تاع الفرينة هكا باش ما تلصقناش، وهذاك ال moule اللي غادي نخدمها به. وهنا نستعمل الحلال نورقها مستطيل ولا carré، نتوما ماذا بيكم ديروها مستطيل باش مين تقعدوا تخدموا بها بهذوك les moules ما تقيسوش العجينة بزاف، تجيكم نيشان. هنا غادي تورقوها، بس ما غاديش تورقوها رقيقه بزاف، غادي تخلوها شوية ملحمة، تخلوها شوية هكا مرفوده. هنايا راكم تشوفوني خليتها ماشي ما رققتهاش بزاف، راني نسقب فيها بيديا. غادي نجيب هذا ال moule تاع ال madeleine ولا اي moule اللي عندكم، ماذا بكم ديروا هذا ال moule تاع ال madeleine باش تجي هذيك التفرمه تاعها تجي شابه، كي تطلع هذيك la pâte feuilletée باش تجي شابه، تجي هكا شغل مورقه وتبان شابه. واللي بغات دير moule تاني واحد اخر دير moule شوالا يكون ماذا بيه يكون مفرم. هنايا ديروا الفرينة وطبعوا عادي هكا، كملوا قطعوا نص ال moule تاع ال madeleine. هنا سمحوا لي راحت لي المقطع، ما نش عارف كيفاش روح لي المقطع، سمحوا لي غادي نعاود لكم. هنايا قطعت وشغل ضغطت عليها ورفدتها direct، راكم تشوفوا الشكل كيجي شباب. هنا غادي نزيد ندير لكم الجهة الزوجة حتى نكمل، بديت من الجهة اللي من هيته ومن بعد غادي نكمل هذه الجهة الزوجة اللي منا عليها. قلت لكم ديروها مستطيل باش مي تقعدوا تقطعوا ما غاديش تقصوا نصها بزاف، شغل بدل ما تقدروش تعاودوا فيها العجينة ما تعاودش. هذا الشكل يجي قلت لكم يجي شباب هكا. طلعوا la pâte وقطعوا بيديكم باش تجيكم سهلة. هنايا راكم تشوفوا درت الشكل نص تاع ال moule تاع ال madeleine، تشوفوا نصها. هنا غادي نزيد معاكم حبه واحدة اخرى ونكمل معاكم هاد الحبيبات. هنايا وريت لكم يعني فايت النص، يعني قاطعتها في الحبة تاع ال madeleine بال moule تاع ال madeleine فايت النص، ماشي النص، فايت بالنص بشوية بتجيكم نيشان. هنا تاني toujours نقطعوا هذيك شوية بالخدمي ونكملوا الحبيبات اللي راهم باقيت لنا. راكم تشوفوا العجينة ما غاديش تبقى لنا، غادي تجينا ما ضيعناش les chutes بزاف، ما درناش ماشي ما ضيعناش، ما درناش les chutes بزاف باش ما تقدروش تعاودوا فيهم. هذه الحبة التالية وبقات لي هذه شوية تاع العجينة، ما تلعجنوها ما والو، غير تما كي نلموها وعاودوا خلوها تريح شوية وعاودوا خدموا بها. هنايا هما الحبيبات كملتهم. دروك غادي نجيب صفر حبه تاع البيض ونطاليهم كاع من الفوقه. هنا الكوشة اللي خليتها مشعوله تحمى، مانيش بقوتها الغاز، toujours قلت لكم الحاجة ما تقولهاش الغاز باش تخرج لكم شابه، طيب من الداخل وتخرج لكم تاني شابه. هنا كاع يطالو كاع الصفار، اللي ما تبغيش الصفار تاع البيض واللي ما تبغيش البيض دير شوية تاع الحليب مع شوية تاع نيسكافي وتخلطهم، ولا شوية تاع نيسكافي مع الماء وتخلطهم وتايطاليهم من الفوق. هنا درت شوية تاع الزرارع، اللي بغات دير شوية ججلان ولا اللي بغاتها ديرها ججلان ولا حبه الاخرى سانوج ولا. هنا كي تشوفوا انتفخوا لي، طابوا لي شابين حميمرين، طابوا لي ما شاء الله. toujours قلت لكم الطياب يلعب دور كبير، نقصوا لها الغاز باش تنتفخ على خاطرها. هنا الحشوه عندي حشوه حاجة خفيفة، عندي وحده تاع thon صغيرة، عندي. حبه تاع البيض ولا زوج حبات تاع البيض على حساب الكمية اللي راكم دايرينها. انا هذه الاخر درت غير حبه تاع بيض وحده تاع thon، جاتني نيشان. عندي شوية زيتون كحل، واللي ما عندها زيتون كحل الديرة خضر، والزيتون اللي عندها الديرة. عندي شوية تاع ال maïs والذرة، ودرت شوية تاع المايونيز. هذه هي الحشوه بسيطة، اي واحد يقدر يديرها. واللي ما عندهاش ال thon دير غير البيض والمايونيز وشوية تاع الزيتون وشوية تاع الذرة. الحشوه toujours تبقى اختيارية، اللي عندكم ديروها. راكم تشوفوا كي طابت، جات مرقه خفيفة هشيشه، وصفه قلت لكم شابه بزاف، تحمركم وجهكم في هذا شهر رمضان. هنايا عمروهم هكا، ما تحلوهم بالخدمي، ما تحلوهمش كاع باش ما ينحلولكمش. حاولوا حلوا نصها بشوية باش كي تعمروهم يجوا كما نقول الجهة الاخرى تكون مبلعه. راكم تشوفوها ولا هكا، اضغطوا عليها في الجناب وحلوهم غير بشوية، وعمروا الحشوه تاعكم كما بغيتو. اسهل كيما هكا ما كاينش، وصفه سهلة وبسيطة وخفيفة، وفي نفس الوقت لكم شابه، وتولوا ما تستغنوش على هذه الوصفة. وصفه ما شاء الله، ان شاء الله تجربوا هذه الوصفة. عمرهم قد مغرف ونص ولا مغرف على حساب الحبة اللي درتوها. هكا سقموهم مليح ونكمل الحبيبات تاوعي. وهنايا المملحه راهي في صحن التقديم، جات شابه. ان شاء الله الشيرات تعجبكم الوصفة. وصفه قلت لكم شابه بزاف بزاف، اقتصادية بسيطة تاع ناس القلاليل. وصفه شابه، ان شاء الله تجربوا الوصفة الشيرات. شوفوا ما شاء الله جات حمراء وشابه، والبنه ما نحكي لكم. ان شاء الله كي تجربوا البنه تعرفوا شنو نقول لكم. الشيرات السلام عليكم، تهلاو في رواحكم.